تعرف إن الشخير عامل أساسي في ضعف الانتصاب عند الرجالة مع تقدم العمر؟ الشخير أثناء النوم خصوصا اللي بيبدأ بعد سن ال30 هو العلامة الأساسية لاضطراب التنفس النومي OSA اللي بيحصل فيه دورات متعادة من الهبوط الحاد لمستويات الأكسجين في الدم، وده بيسبب الأكسدة لأنسجة الشرايين والعضلات خصوصا عضلات القضيب وعضلات القلب. ده غير إنه بيأثر على الجهاز العصبي، وده بيؤدي مع الوقت إلى مشاكل في الدورة الدموية وضعف عضلات القلب والقضيب. الدراسات أثبتت إن معظم المرضى المصابين بضعف الانتصاب هم أصلا مصابين باضطراب التنفس النومي OSA اللي أهم أعراضه الشخير أثناء النوم. شارك المعلومة مع غيرك وحسن جودة نومك عشان تحمي نفسك من الأمراض المزمنة.